شير كلمة مستخدمة وبكثرة في اللغة الإنجليزية، ومع ذلك أغلبنا ما يعرفهاش. هنتعرف النهاردة على معناها، إزاي نستخدمها، وصدقني بعد ما تتعلم الكلمة دي هتبان لبق أكتر في الإنجليش. يلا بينا. أول معنى معانا النهاردة كلمة شير هو complete، صفة بمعنى كامل أو بحت. هديك مثال عشان تفهم أكتر لما أقولك our love is sheer coincidence، يعني حبنا صدفة كاملة أو صدفة بحتة. أوكي، شير بالذات بتيجي قبل الأسماء المجردة التي لا تعد زي coincidence. مثال تاني عشان تفهم أكتر، his win is sheer luck، يعني الفوز بتاعه فوز بالصدفة البحتة أو بالحظ البحت، الحظ كامل يعني. sheer luck يعني حظ كامل. تاني معنى معانا لشير حاد، بنستخدمها عشان نوصف بيها التضاريس الطبيعية أو التغيرات في الأسعار وهكذا. مثال عشان تفهم أكتر، This is a sheer part of the mountain، يعني ده جزء حاد تمام في الجبل، حاد يعني الجبل بقى طالع كده أو نازل كده بحدية. This is a sheer part of the mountain. A sheer drop in prices، يعني سقوط حاد في الأسعار أو هبوط، أو a sheer increase in prices أو ارتفاع حاد في الأسعار وهكذا. ثالث معنى معانا للشير هو very big أو large، يعني حاجة كبيرة قوي. لما أقولك مثلا the sheer size of this army makes it hard or impossible to defeat، يعني الحجم الكبير للجيش ده بيخليه مستحيل انك تهزمه. شير بتيجي في المعنى ده مع size وweight، الحجم والوزن. The sheer weight of the elephant is unbelievable، يعني الوزن الكبير للفيل لا يصدق لا يعقل. Unbelievable، sheer size، sheer weight. دي كانت المعاني المستخدمة لشير. لو الفيديو عجبك شير ولايك وسلامة.